What's this? Mutton korma. Mutton korma. Mutton korma. Mutton korma? شوفوا لي الاكل الهندي يا جماعة، شوفوا لي. اوبا. What's this, brother? Dal fry. Rice. Rice. Chicken biryani. Chicken biryani. Raita. Chicken biryani. اجواء المعيشة باسطنبول. بلشت الفيديو بالعكس لانه صراحة ما قدرت اتحمل الاكل الهندي. This is my brother محسن. محسن اجى من زامبيا، بحبهم كثير لعائلتهم، وعازمني على الاكل الهندي. انا ببرياني على سيركجي، على المحطة مباشر، على الزاوية، مطل البوسفور برياني اسمه. الحلو انه تفاجأت وانبسطت انه حدا فلسطيني. هلا بدي اعرفكم على ابنه كمان، خليكم. Brother, wait for it, wait for it. See this? You see this? اسمها mutton korma، لحمة. ال spices الهندية خرافية صراحة، لازم تجربوها والله العظيم. هيدي ال chicken برياني خرافية، اطلبوها. Spices وحر وكل شيء فيها. هيدي كمان كباية العران قد التليفون، شوفوا. ايه يا سلام يا سلام يا سلام، ما شاء الله. ليكوا ال view شو حلو. يا سلام، هيدي سيركجي. طب في احلى من هيك؟ هيدا مطعم حتى لو مش طيب بجنن ال view، بس المطعم خرافي قد ما طيب صراحة. Brother, it's enough, brother, I'm full, I'm full. هندي بده يطعميني على الاخر يا عم. شو brother, brother, what's this؟ شو هيدا؟ قطعة الدجاجة كاملة. ما عم دوق شيء مش طيب عندهم الجماعة. اللي بده يتصل فيني ويعزمني هيك العزايم يا بلا. قصر البرياني مع احلى نور الدين. نور الدين، اسم الله عليك، انت هالقد اطول مني، ما شاء الله ما شاء الله. ابن ال owner، فانا هون حاليا مستلم الفرع هذا. ما شاء الله، من هيدا الفرع ل10، كم فرع عندكم هون باسطنبول؟ عندنا فرعين، وان شاء الله soon الفرع الثالث. كايا شهير. Oh nice، اقرب علي هونيك. يلا بجي لعندكم لهونيك. ان شاء الله، انتظارك. خلص حبيب القلب، thank you. شرف. فلسطيني من والكرم رامي. لبناني من لبنان. يا اهلا وسهلا والنعم، اهلا وسهلا فيك، شرف. حبيبي، شكرا كثير. السلامة. اكل بجنن. يلا قولي بلال مش عم يفيدنا وعم تفرجينا وعم بشهينا وعم بطعمينا اشياء كثير طيبه. Görüşürüz، bye bye.